وصفة اليوم خبز الباي ولا خبز تونس، من الوصفات الجزائرية العريقة. أصل التسمية تونس للمرأة اللي اخترعته، يجي مشرب ومعسل بطريقة سهلة. لل sirop نحتاج كاس ونص تاع السكر مع 3 كيسان تاع الماء، les tranches تاع الليم، ونحطهم فوق النار حتى اللي يغلي 10 دقائق. نطفي نزيد لهم ربع كاس تاع المازهر. اما بالنسبة la pâte نحتاج فيها كيلة تاع البيض، رشة تاع الملح، zeste تاع التشينة ولا الليم، وعندي عطر المازهر مع نص كيلة تاع السكر، ونخلط مليح ونزيد لهم كيلة تاع الزيت ونبدا ندخل في هذاك الزيت مليح مليح. غادي نزيد نص كيلة تاع noix de coco مع نص كيلة تاع مكسرات. هنايا المكسرات حبيتو ديروا جوز اللوز كيما حبيتو. وعندي هنايا كيلة تاع الخبز المطحون مع مغرف تاع الفرينة وكيس خميره كيميائية، ونخلط مليح. واذا حبيتي تطوري من نفسك ومن ذاتك وتكوني امراة ناجحة قائده، ما عليك غير تتواصلي ب SA Academy، غادي تساعدك باش تطوري من نفسك وتكوني من انجح النساء في هذا الكون. شوفوا بعد ما طابلنا هذاك ال sirop تاعنا خليته يبرد، وبعد ما طابت la pâte خرجتها وهي حامية، سقيتها وهي باردة، زينتها بالكوكاو، وعندي هنا les cerises، وهذه هي النتيجة، يجي مشرب حتى للقلب. ما تتردوش انكم تتواصلوا ب SA Academy باش تطوير ذاتكم وتحققوا كامل طموحاتكم باذن الله. ما تنسوش تجربوا الوصفة.